النيوتريشنال ييست او الخميره الغذائيه من اقدم السوبر فودز في التاريخ. قدماء المصريين عرفوها منذ عصر ما قبل الاسرات، لكن هي ما بقتش منتج معروف وبيتم استهلاكه بشكل تجاري في اوروبا والعالم الا من حوالي 70 سنه بس. في حلقه النهارده هحكي لك قصه الخميره الغذائيه وايه علاقتها بقدماء المصريين. هكلمك عن طبيعتها، فوائدها، اهميتها للصحه، وليه هي تعتبر احد الاساسيات لاي حد بيعمل دايت نباتي، وليه كمان هي مهمه لانظمه اللو كارب، وليه هي مهمه لكل الناس. يلا بينا نبتدي. انا ندى حرفوش ودي قناه والبي. الخميره الغذائيه منتج غذائي شهير جدا، من اهم وافضل السوبر فودز. انا نفسي اتكلمت عنه اكتر من مره قبل كده في حلقات سابقه، وجات لي عنه اسئله كتير قوي لانه في ناس كتير لسه بتتعرف عليه لاول مره، وبيحصل عندهم لبس ولخبطه بين الخميره الغذائيه وبين الخميره البيره او الخميره بتاعه العيش. في البدايه هوضح ايه هي الخميره الغذائيه وايه الفرق بينها وبين الخميره البيره. الخميره الغذائيه هي منتج غذائي بينتج عن طريق استخدام او زراعه نوع من الفطريات وحيده الخليه اسمه الكانديدا البيكن، والحقيقه ان دي حاجه مشتركه بين النوعين دول من الخميره، ولكن في فرق جوهري ومهم جدا بينهم، وهو انه الخميره البيره عباره عن فطريات حيه. علشان كده لما بنحطها في ميه بتبدا تعمل فقاقيع كده في العجين او بتخليه يخمر، يعني يرتفع ويتملي هواء. ده بيحصل بفعل الفطريات الحيه الموجوده في الخميره. لكن الخميره الغذائيه بتحتوي على فطريات معطله، فطريات غير حيه، علشان كده مهما اتثابت على الاكل مش بتعمل نفس التاثير ده. في فرق كمان في الطعم، الخميره البيره ملهاش طعم وبتسيب افتر تيست مر شويه، لكن الخميره الغذائيه على العكس خالص، طعمها لذيذ جدا. هي في الحقيقه اصلا بتتميز بنكهه شبه كده طعم المكسرات او الجبن. انا بحس طعمها مدي على جبنه اكتر، لدرجه ان في ناس اصلا بتستخدمها كمنكه للطعام، يعني حد عايز يضيف طعم معين على الاكل بتاعه بيستخدم الخميره الغذائيه. النباتيين حتى بيعتمدوا عليها كبديل نباتي للجبنه، لان هي طعمها مشابه جدا لطعم الجبنه البارميجان او طعم الجبنه التشيدر. طبعا كمان في فرق في الشكل، ده هو شكل الخميره الغذائيه. الخميره البيره طبعا كلنا عارفين شكلها، برده في فروقات كبيره بينهم في القيمه الغذائيه هنتكلم عنها بعد شويه، لكن احنا لحد دلوقتي كده فهمنا احنا بنتكلم عن ايه بالظبط. تعالي بقى احكي لك شويه عن علاقتها بقدماء المصريين. الحقيقه ان الخميره الغذائيه ظهرت في المتاجر في شكل منتج الناس بتشتريه وبتستهلكه في بدايه الخمسينات، وزادت شهرتها مع بدايه رواج الانظمه الغذائيه النباتيه في اواخر الستينات واوائل السبعينات، وده لان هي زي ما قلنا بديل نباتي كويس جدا للجبنه، وكمان هي احد المصادر النباتيه المهمه للبروتين. بصراحه انا شخصيا كانت دي معلوماتي عن بدايه او نشاه الخميره الغذائيه، بس انا دايما بحب ادعبس كده واعرف معلومات اكتر واجي اقولها لكم على طول. اكتشفت ان الخمسينات ما كانتش اول مره تتعرف الخميره الغذائيه. الخميره الغذائيه عرفها واستخدمها قدماء المصريين من 5200 سنه فاتوا. تعالوا بقى احكي لكم الحكايه دي. سنه 1898 تم العثور على بقايا مقبره الملك المصري سعرقط، وترجمه اسمه الملك العقرب في منطقه الكوم الاحمر. الملك سعرقط هو ملك مصري قوي محارب حكم مصر السفلى او صعيد مصر. بيرجع تاريخ الملك سعرقط الى عصر ما قبل الاسرات، عصر الاسره صفر، سنه تقريبا 3200 قبل الميلاد، يعني حوالي 5200 سنه. الكلام ده قبل بناء حتى الاهرامات بعصور كتير قوي. لما تم العثور على بقايا المقبره، العلماء حللوا بقايا الطعام والمشروبات الموجوده في المقبره، ولقوا الدي ان ايه الخاص بماده الساكارومايسيس سيرفيسياي، نوع من الفطريات وحيده الخليه. دي بتستخدم لتخمير العنب وصناعه النبيذ، وهي دي اللي بيتعمل منها بالتحديد الخميره الغذائيه، لان هي دي الصيغه الصحيه والامنه من الفطريات اللي بتيجي منها الخميره. وبكده اكتشفنا ان الخميره الغذائيه بيرجع تاريخها لقدماء المصريين. شويه تاريخ على الماشي كده، التاريخ كله مفاجآت وانبهارات، خاصه تاريخ اجدادنا. يلا بينا نكمل. نرجع بقى للخميره. ليه الخميره الغذائيه جميله وعظيمه ومهمه؟ يعني ايه هي فوائد الخميره الغذائيه؟ رقم واحد، هي غنيه جدا بالبروتين، ومش اي بروتين. البروتين اللي فيها بيحتوي على 9 انواع من الامينو اسيدز او الاحماض الامينيه اللي الجسم بيحتاجها، حاجه يعني كده بروتين فاخر. رقم 2، مجموعه البي فيتامينز كلها، هي اهم مصدر طبيعي لفيتامينز بي بالصيغه الطبيعيه، عكس اغلب المكملات الغذائيه اللي بتحتوي على البي فيتامينز بتكون من صيغ صناعيه، ودي حاجه مش كويسه خالص. انا دايما بقول ان المكملات الغذائيه حاجه مهمه واساسيه، ولكن انا باكد انه هي لازم تكون بالصيغه الطبيعيه. رقم 3، هي غنيه جدا بالمعادن زي الزنك والسيلينيوم والمغنيسيوم. رقم 4، هي غنيه جدا بمضادات الاكسده، تحتوي على مركبات غنيه بمضادات الاكسده القويه زي الجلوتاثيون مثلا، ودي مواد عندها القدره على تنقيه الجسم من السموم والمعادن الثقيله اللي هي بتتراكم مع الوقت. علشان كده الخميره الغذائيه واحده من اهم السوبر فود لعلاج مشاكل الغده الدرقيه مثلا او الاضطرابات المناعيه بانواعها، لان هي بتلعب دور في الحد من الطفرات الجينيه اللي بتسبب المشاكل دي، وبتشتغل على تعديل ودعم المناعه. رقم 5، هي تعتبر مصدر جيد جدا للبروبايوتيك اللي هو بيدعم صحه بكتيريا الامعاء اللي هي اهم جزء في جهاز المناعه. رقم 6، هي بتلعب دور في خفض نسبه الكوليسترول الضار بسبب احتوائها على ماده البيتا جلوكان. رقم 7، بتحسن الحاله المزاجيه، تدعم الاسترخاء،
بتحسن حالات الارق واضطرابات النوم. لو انت متوتره او مودك وحش او عندك تقلبات مزاجيه، لو مش بتقدري تنامي نوم متواصل، الخميره الغذائيه هتساعدك جدا في حل المشاكل دي. طيب مين محتاج الخميره الغذائيه؟ كل الناس محتاجه الخميره الغذائيه، لان هي قيمتها الغذائيه عاليه جدا ومفيده جدا وطعمها رائع، عكس اغلب الحاجات اللي احنا بنتكلم عنها من السوبر فود، دايما ما بيبقاش طعمها احسن حاجه. طيب مين اكتر ناس انا بنصحهم بالخميره الغذائيه؟ كل الناس اللي بتعاني من اضطرابات المناعه الذاتيه، اي حد بيعاني من مقاومه الانسولين او السكر او ارتفاع الكوليسترول. طيب قد ايه الجرعه اليوميه وناخدها ازاي؟ الجرعه اليوميه منها بتبدا من 10 جرام لحد 30 جرام اقصى حاجه في اليوم. ممكن نضيفها للميه، ممكن نضيفها للاكل، ممكن للسلطات. انا شخصيا بحطها على البيض وعلى السلطه، بس اي حد يقدر ياخدها باي طريقه هو بيحبها. فالنقطه المهمه قوي بقى، انهي نوع خميره غذائيه؟ في عشرات الشركات بتنتج الخميره الغذائيه، نختار ازاي افضل نوع؟ نقدر نختار اي نوع فيه المواصفات اللي انا هتكلم عنها دلوقتي دي. لازم يكون جلوتين فري، نون جي ام او غير معدل وراثيا. الافضل ان هو يكون unfortified يعني غير مدعم، لانه الخميره الغذائيه المدعمه غالبا بتكون مدعمه بفيتامينات من صيغ صناعيه، ودي حاجه احنا مش عايزينها. ان هي تكون خاليه من الفليفرز الصناعيه او الطعوم الصناعيه والفيك ستاف، يعني المواد المزيفه، لانه في انواع ما بيكونش مكتوب عليها ان هي فيك ستاف فري. اي نوع يكون متوفر فيه المواصفات دي هو نوع كويس وتقدري تستخدميه بامان. اتمنى ان الحلقه دي تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها وتكون جاوبت على كل اسئلتكم في اي حاجه تخص الخميره الغذائيه. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، ما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل. ولو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبيهولي في الكومنتس، ولو عايز تاخدي فكره عن البرامج هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي، باي باي.